السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اليوم إن شاء الله نشارك معكم هذا الفيديو ديال البيض ديالي اللي أول مرة كنجربو في الحضانة ديال الدجاجة. الحمد لله هانتوما كما كتشاهدوا هاد الفليلسات تقريبا راه عندهم تقريبا واحد 15 يوم. هانتوما اللي بغى البيض ولا شي حاجة، هذا البيض مخصب 100%. هانتوما شوف الفلوس تبارك الله، هانتوما الفلوس تبارك الله، خليط السلالات الفيوم الذهبي والفضي. هانتوما هادو كلهم تقريبا على ما اظن فيهم جوج ديوكا والتباقي دجاجات. باش كنعرفوا الديوكا هي من البلاره، هانتوما من البلاره. هانتوما نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وتهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. مع السلامة.